عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا باسم سعد. موضوع حلقتنا النهاردة إن شاء الله إزاي نقدر نكتشف الأخطاء. يعني إيه نقدر نكتشف الأخطاء؟ دلوقتي لما في ناس أول مرة تستخدم الأندرويد ستوديو وهي بتعمل أي بروجكت ممكن يطلع معاها خطأ زي إيه؟ تعالوا مثلا كده نجرب نعمل أي خطأ ولا حاجة. نعمل مثلا انتجر اسمه إكس، أديله قيمة مثلا ب3. أعمل انتجر واي، مدوش مثلا أي قيمة. وانا مثلا رحت الاكس ام ال ومش واخد بالي عندي ان في خطأ. ازاي اقدر اعرف ان في خطأ عندي؟ اولا هي بتظهر لوحدها. ازاي؟ يعني انا هنا لما ببص هنا على المين اكتيفيتي، هو هنا بيقول لي في خطأ في الصفحة دي. لما اخش على الصفحة دي هو فعلا جايب لي خطأ هنا. لو انا مثلا عندي اكواد كتير ومش عارف الخطأ جاي منين، لما اجي اعمل ران لو عايز اكتشف اي خطأ، هو بيظهر لي في حاجة هنا اسمها مسج. بظهرها ازاي لو هي مش موجودة عندي؟ من قائمة فيو هنا، بدوس هنا على قائمة فيو. عندي حاجة اسمها تول ويندوز، عندي اللي هي مسج وبروجكت وران. الحاجات اللي تحت دي كلها، الحاجة اللي في دول مش ظاهرة عندي بقدر اجيبها هنا من قائمة فيو. لو عايز اكتشف اي خطأ ببدأ ادوس ران واختار الايميليتور اللي انا هرن عليه، ادوس اوكي. لو في خطأ هيبدأ يبعت لي رسالة يقول لي عندك خطأ في الجزء ده. وهنا طبعا احنا عارفين الخطأ اللي هو السيمي كولون، اللي هي الفاصلة المنقوطة دي هي اللي ناقصة. هنشوف هيبعتها لنا ازاي في شكل رسالة، وهيحدد لنا انهي سطر ولا لا. وانا هنا هروح لاي صفحة تانية ومش هكون واقف في الصفحة اللي فيها الخطأ، اشوف هو هيكتشفه ازاي. اعمل رن وهو يكتشف الخطأ ان شاء الله. بعد ما عملت رن هو لوحده نقلني للصفحة اللي فيها الخطأ والسطر اللي فيه الخطأ كمان. يعني اول ما الاقي هنا كلمة ايرور اهو، انا برضو هروح لصفحة تانية. عندي هنا كلمة ايرور اهي، اول ما ادوس عليها جابني للصفحة دي. بصوا هنا مكتوب ايه في الايرور؟ مكتوب ان انا اللي ناقص لي فاصله منقوطه اهي. هو حتى رسمها لي هنا اهو، قال لي انت عندك فاصله منقوطه. اول ما احط الفاصله المنقوطه الايرور هيروح على طول. اجي اعمل رن هيعمل رن معايا ان شاء الله. فده اول نوع من الاخطاء، هو بيبقى متحدد لي هنا. في اخطاء بتبقى واضحه، هو بيجيب لك رساله ان عندك خطأ في الجزئيه دي. وفي اخطاء ما بتظهرش. ازاي اخطاء ما بتظهرش؟ هنشوف دلوقتي. عندنا مثلا ممكن نعمل حاجه اسمها اري، احنا لسه ما خدناش بس هطبق لكم عليها حاجه هوريها لكم، اللي هي لوجيكال. هو مش هيعرف يطبقها لان هي حاجه في المنطق نفسه. ازاي انت مديله حاجه وعديت الحاجه دي او مش موجوده الحاجه دي؟ هنشوف ازاي دلوقتي. هنعمل حاجه اسمها اري. هنديله انت ونسمي مثلا اي اسم، مثلا ممكن نسمي باسم. نديله اري دي باسم اري يساوي نيو ان. هنديله مثلا الاندكس بتاعه 5، او الاري ده 5. بعد كده نعمل حاجة اسمها فور، ونديله الانت بتاعنا. هنقول له الاي بتساوي 0، والفاصلة المنقوطة بتاعتنا السيميكولون اي اصغر. نديله بقى رقم هيبقى ازيد من 5. يعني مثلا هنا هنقول له مثلا اي اصغر من 7 مثلا، سيميكولون اي بلس بلس. يعني ايه اي بلس بلس؟ يعني بتزود واحد واحد. يعني بلس بلس يعني يجمع لي واحد. يعني انا مثلا لو في 0 دلوقتي، بلس بلس دي ينقلني اروح لرقم 1. واقول له الاري بتاعي اللي انا مسميه، اديله الاندكس بتاعي باي، اقول له بيساوي اي، واقفل بالسيمي كولون بتاعتنا. هنا المفروض في خطأ، هو مش هيبان دلوقتي. الخطأ ده بصوا هنا هو عامل لي خطأ. الخطأ ده يا ترى من ايه؟ برضه من السيمي كولون اهو. اول ما عملت السيمي كولون راح كده. هو المفروض واضح قدامي دلوقتي ان مفيش خطأ، وانا كمبرمج شغال بسرعه فما خدتش بالي ان في خطأ في الحته دي. امتى هيظهر لي الخطأ؟ برضو لما اجي اعمل رن. لما اجي اعمل رن هي حاجه طبعا احنا مش واخدين بالنا ايه الخطأ هنا، ولا مدينا اي ايرور ولا اي حاجه. وبروح من صفحه لصفحه مفيش اي علامات هنا على إيه كود الجافا ده ان في خطأ هنا. اول ما بدوس او بعمل رن هيبدأ الخطأ اللي عندي يظهر لي ان شاء الله. عملت رن، ظهر لي طبعا الشاشه دي، طلع لي كده كلام احمر كتير. اعرف بقى منين الخطأ في انهي سطر؟ في البدايه اجيب حاجه هنا اسمها ايرور،
هو كاتبها لي، اقول له فين ادور انا على الخطأ بتاعي، هلاقيه هنا في السطر ده. هو بيقول لي عندك في المين اكتيفيتي في الاون كرييت اهو، البروجكت بتاعنا اسمه ماي فيرست ابلكيشن اهو. بيقول لي عندك في المين اكتيفيتي هنا في الاون كرييت عندنا في السطر رقم 19. اول ما ادوس عليه هيجيبني عن السطر عند السطر اللي فيه الايرور. واطلع بقى هنا فين الايرور بتاعنا، هلاقيه في السطر الطويل ده اهو. بص كده لما نيجي نبص سوا هنا في السطر ده هنلاقي ايه اهو، index out of bounds exception. هو كده بيقول لي انت عندك الاندكس ب5، انت طلعت out of length، انت عديت اللينس ده، عديت ال5، احنا هنا كاتبين 7. فبقول للناس اللي بيطلع عندها اخطاء الموضوع سهل جدا. الاندرويد ستوديو فيه مميزات رهيبه، كفايه انه بيقول لك الغلط بتاعك فين وازاي تقدر تصلحه في انهي سطر. طبعا انت لو عامل بروجكت كبير وعندك آه، كاتب اكواد كتيره جدا، فما تقلقش، الموضوع سهل جدا ان شاء الله. واللي عنده خطأ ادي عرف يكتشفه ازاي. ولو في حاجه اصعب من كده، وان شاء الله انا عارف ان مش هنلاقي اخطاء تعدي الاخطاء اللي انا قلتها دي ان شاء الله، يكتبها في اي تعليق في فيديو، وان شاء الله هعمل فيديو ونشرح ازاي نحل الاخطاء دي. يا رب تكونوا استفدتوا حاجه، وان شاء الله استنوني الدرس اللي جاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.